السلام عليكم. متاح عندي راوتر راوتر القديم. الراوتر ده كان شغال معاه عندي هنا في المحل، للي محتاجه ومش قادر يجيب الجديد اللي هو كبير، اللي هو الجديد ده الاسمر. مفيش مشكله، يعني هو ده شغال، طبعا هو موجود عندي ومش محتاجه، مش محتاجه. اللي محتاجه وعايزه ويقضي بالغرض يشتغل بيه بدل ما يجيبك العالي دوت، مفيش مشكله. وبرضه تمنه يعني يعتبر ولا حاجة ان شاء الله بإذن الله. خلص في اي حاجة، احنا تحت امر اي حد اللي محتاجه. عندي قطعتين اكسس عشان تبقى الناس عارفة، تبي لينك حاجة كده. بص ده كان بتاع المحل، تمام. اللي محتاج وعايزهم مفيش، يعني ده كده بدون شاحن وبدون يعني بدون ترانس، يعني مفيش مشكلة. كده ممكن نجيب ترانس 2 امبير اكسس. ده كان بتاع المحل القديم، فطبعا انا مش محتاجه. كل الحاجات اللي يعني بنتكلم عليها دي انا مش محتاجه. اللي محتاجه وعايزه ويلزمه يخش يكلمني، تمام. يخش يكلمني واحنا نخلص فيها، مفيش اي مشكله خالص. يعني ده تبي لينك الاكسس دوت بدون علبه وبدون اي حاجه. وعندي واحد بقى بكرتونته زي ما انتم شايفين اهو. ممكن الناس تتاكد ان هو شغال زي ما انتم شايفين. انا جبت بطاريه اهو، شغال 10/10 مفيش في اي مشكله خالص اهو. انا كنت جاي والله شاري جديد او زي ما انتم شايفين. محتاج 2 اكسس، عندي 2 اكسس وراوتر، ده موجودين للبيع. اللي محتاجه وعايزه خش يكلمنا ونخلص فيهم على طول. طبعا اكسس معروف ان هو شرطه حاجه ممتازه. لو انت عندك ضعف نت مثلا في الاوضه ولا في الدور التاني او كده، تاخده تشغله وباقل يعني اقل من تمن الجديد. هو ده جديد بس ده اقل بتمن الجديد، سعر ممتاز. اللي محتاجه يخش يكلمنا. التاني بقى التاني بكرتونته اهو. تاني يا جماعه اكسس بكرتونته اهو. بصوا زي ما انتم شايفين، التاني بكرتونته. اللي محتاجه هيخش يكلمني واحنا نخلص فيه. كرتونته باللزقه بتاعته بكل حاجه، بالشاحن بتاعه بحاجته بورقته زيرو. ادي الكتالوج وادي الحاجه، تمام. وادي الحاجه بتاعته الترانس والحاجه بتاعته كابل وكل حاجه تمام. فاللي محتاجه يا جماعه يخش بس يكلمني واحنا نخلص فيه على طول ده بكرتونته زي ما انتم شايفين اهو. خلاص برضو نجربه زي ما انتم شايفين اهو. بصوا اهو، وصلنا له البطاريه وشغال اهو، شغال 10/10. 2 الاكسس، واحد بكرتونته والتاني بدون شاحن وبدون حاجه. بس اللي محتاجه انا اديله شاحن عادي مفيش مشكله اهو. كده على الشغل على طول، مستني ان احنا نربط ونعمل له شبكه ويشتغل معانا تمام التمام و10/10. طيب احنا دلوقتي بنعرض الاتنين دول، والراوتر اللي احنا قلنا عليه اللي يشتغل معانا في برضو اقل حاجه وبسعر ممتاز. خش محتاجه خش كلمني وتحت امركم. واللي عايز الشغل الاتنين اكسس او عايز الراوتر القديم ده يخش يكلمنا واحنا هنخلص فيه ان شاء الله على طول. السلام عليكم.